السلام عليكم، اهلا بيكم. معاكم طارق جزاوي. يوم 21 مارس 2020 الصين كانت بتحتل المركز الاول عالميا في عدد المصابين باكثر من 80,000 حاله. امريكا كانت في المركز السادس باكثر من 18,000 حاله. بعد 6 ايام بس امريكا بقت في المركز الاول ب 85,000 حاله. النهارده امريكا بتتصدر المشهد بتخطي حاجز ربع مليون. على لسان ماريو ارتوفيتش سمسار الجمارك في المكسيك بيقولوا ان في بدايه الازمه طلبوا منه يصدر اقنعه طبيه من المكسيك للصين. دلوقتي بيجي له اتصالات الصين بتقول له لو عايز كمامات نصدر لك. يا ولاد الكلب دول بقلشوني. في البدايه البيروت اصابه التصنيع في الصين واللي بتقدم تقريبا 10% من تجاره السلع الوسيطه في العالم. وقت تسليم البضائع بيزيد وده ادى لان شركات كتيره جدا تقفل خطوط انتاجها بسبب نقص المواد الاوليه اللي اصلا كانت بتستوردها من الصين. الشركات ما بقتش تتعامل مع نقص امداداته بس، لا كمان عمال مرضى وعمليات اغلاق محليه وطنيه كبيره جدا، لدرجه ان شركه ازياء عالميه زي بريمارك هتقفل كل فروعها في العالم واللي تقريبا 376 فرع في 12 دوله على مستوى العالم، وهتخلى عن مبيعات ب 770 مليون دولار في حين انها توفر بس نص التكاليف. دول كتير اغلقت حدودها ووضعت قيود على الحركه، وده طبعا هيؤدي لنقص السلع في الاسواق خصوصا للشعوب المستهلكه. ارفف السوبر ماركت بقت فاضيه، الناس بتخزن المواد الغذائيه في حاله شديده من الخوف والقلق، وده خلى سيمون ماجدا من شركه كابيتال ايكونومكس وهي شركه معروفه في الاستشارات الماليه بيتوقع انخفاض بنسبه 20% في حجم التجاره العالميه السنه دي بس. ما بالك بقى لو الازمه دي استمرت معانا شويه للسنه الجايه. مجالات كتير حرفيا بتقع، قطاع مثلا زي السياحه واللي بتمثل 8% من خدمات التجاره العالميه اتدمرت. الغاء الرحلات الجويه كمان خلى تكلفه الشحن تزيد، بعد ما كانت من 2 ل 3 دولار للكيلو الواحد وصلت ل 9 ل 11 دولار للكيلو في بعض الشركات. شركات الطيران الغت الاسهم بتاعتها خصوصا بعد حظر السفر من اوروبا لامريكا، لدرجه ان شركه الخطوط الجويه النرويجيه اعلنت انها تسرح نص عملاء. انا على الكلام الجميل ده كله، الاي اي تي اي الاتحاد الدولي للنقل الجوي بيتوقع ان شركات الطيران هتتحمل خسائر قدرها 61 مليار دولار من الاحتياطي النقدي بتاعها، وده خلال الربع الثاني بس من 2020 واللي هينتهي في 30 يونيو. وهتحمل خسائر في السنه كلها باجمالي حوالي تقريبا 252 مليار دولار. ده طبعا نتيجه القيود الشديده وتوقف حركه الطيران والركاب اللي هترجع عدد مهول جدا من التذاكر اللي كانت محجوزه مسبقا، ده غير كمان تكاليف الموظفين. ناهيك بقى عن حرب النفط اللي بدأتها شركة أرامكو السعودية على وان تايم الروسية وغرقت السوق بالنفط عشان تستعيد حصتها في السوق، وده أدى لانهيار جبار في سعر برميل النفط العالمي. ومن المتوقع إن الطلب على النفط هيقل بمعدل 10% عن 2019 وممكن يوصل كمان ل 20%. ده غير ديون الشركات اللي ارتفعت من 48 تريليون دولار في 2009 ل 75 تريليون دولار في 2019. ومع انتشار المفاجئ للفيروس في بعض القطاعات زي الفنادق وشركات الطاقة والسيارات مش هتبقى قادرة على سداد مدفوعاتها من السندات. واللي ما يعرفش يعني ايه سند، هو ورقه شركه بتديها لك وتاخد منك مبلغ معين وبتديك عليه كل شهر ارباح او فوائد ثابته لمده معينه من الزمن، وبعدين بترجع لك اصل المبلغ بتاعك تاني. يعني تخيل بالبلدي كده انت مدي فلوس لحد يشغلها لك وبتاخد عليها كل شهر ارباح او فوائد، وجه في شهر قال لك ما معيش، هتعمل معاه ايه؟ في الولايات المتحده بعض السياسيين قرروا يوفروا 2 تريليون دولار عشان يقضوا على اثر الجبار للفيروس على الاقتصاد، ولكن ده ما بيحلش الازمه. فبترجع الحكومات دايما للبنوك المركزيه عشان تطرح حاجه اسمها الديسكاونت ويندوز او نوافذ الخصم، زي ما البنك المركزي عمل عندنا في مصر بانه قلل سعر الفايده على الاقتراض والايداع، وده عشان يشجع الناس تاخد قروض اكتر عشان يوفر فلوس. خدوا فلوس يلا انبسطوا. وده عشان يحافظ على السيوله واستقرار النظام البنكي، ولو ان الطريقه دي مش مجديه دايما يعني. تخيل مثلا انت صحيت من النوم الصبح لقيت البنك بيقول لك احنا هندي لك كارد بمليون جنيه بفايده صغنططه قد كده اهو، هترد عليه تقول له ايه؟ هتعمل ايه الفلوس؟ حاله ركود تام في كل حاجه، المحلات كلها قافله، الناس كلها قاعده في بيوتها، تصرفهم في ايه؟ هتقول له لا شكرا مش عايز. بنوصل لاشكال الكساد الاقتصادي الاربعه. اول شكل معانا هو شكل الفي شيب، وده بنعاني فيه من فتره من الركود في الاقتصاد وبينمو بشكل سريع بعدها، بينزل مره واحده ويطلع مره واحده. تاني شكل معانا هو اليو شيب، ده الاقتصاد بينزل فيه مره واحده وبعدين بيفضل تحت شويه يطلع وينزل بشكل تذبذبي، وبعدين بيطلع مره واحده لمعدل النمو الطبيعي، وده مش بيطول زي ما حصل قبل كده في امريكا في الفتره من 1973 ل 1975. تالت شكل معانا هو الدبليو شيب او بيسموه الركود الاقتصادي المزدوج، وده الاقتصاد بينزل فيه ويطلع وينزل وبعدين يطلع ويكمل المسار الطبيعي بتاعه. رابع شكل معانا هو ال شيب، بيبقى واخد شكل حرف ال، وده بنعاني فيه من ركود اقتصادي لفترات طويله جدا وسنين طويله، وبناخد وقت على ما الاقتصاد يرجع ويرجع للمسار الطبيعي بتاعه تاني. وده اللي احنا خايفين منه واللي متوقع بشكل كبير جدا ما بعد الكورونا. ناهيك بقى عن الحرب الاقتصاديه القايمه بين امريكا والصين، خصوصا بعد ما اعلنت الصين وروسيا والهند وبقيه دول منظمه شنغهاي التعامل باليوان الصيني بدل من الدولار الامريكي خلال الفتره الجايه.
احنا حرفيا بنواجه ازمه، خصوصا بعد ما اعلن صندوق النقد الدولي تقديم 85 دوله طلبات الحصول على قروض لمواجهه ازمه كورونا، واللي منهم 14 دوله من الشرق الاوسط وافريقيا ووسط اسيا، واللي كان اولهم الاردن اللي طلبت دعم مالي بقيمه 1.5 مليار دولار. في النهايه لو كنت قلت عليكم، اتمنى تكونوا استفدتوا، ان شاء الله نعدي الازمه دي باقل خسائر ممكنه. اشوفكم على خير.